السلام عليكم l'équipe ومرحبا بكم. كما عودناكم كل تا اسبوع ندير لكم فيديو جديد. والله كل يوم رانا نديرو فيديو جديد نعرضوا فيه جديد الهواتف واسعارها. بلا ما ننساو المسابقة مازالت مستمرة نتاع فيفو، كما ثاني مسابقة نتاع لانفينيكس راهي مازالت كاينه حتى le 15 juin. l'équipe، دخلتنا سلعه قوة متوفرة من كلش، عندنا فيها جديد وعندنا ثاني فيها l'occasion كيما راكم تشوفوا. اول هاتف نسبقوا فيه parce que نقص في ال prix تاعو هو ال X9B، و bien sûr دخلوا فيه les couleurs كامل. X9B دوكا التليفون الاكثر مبيع عندنا. هذا الهاتف incassable، 256 la RAM 12، تكلمنا عليه شحال من خطره. السعر الجديد تاعو هو 6 ملايين و590. الناس اللي سقساتنا بزاف على الطابلات، نقول لكم بلي راهي كاينه، ولا تحوسوا على حاجة مليحة اللي هي Tab A9، هذه جديدة في السامسونج، فيها 64 جيجا و la RAM 4. السعر الجديد نتاعو هو 3250، connecté بالويفي وب la puce، يعني فيها ال 4G، يعني نحكيو على طابلات عالمية في السامسونج ما شاء الله. هذه كنا نبيعو فيها حتى 3900، السعر الجديد نتاعها هو 3250. عندنا البيع بالجملة والتجزئه، و bien sûr ثاني التوصيل ل 58 ولايه. الهاتف الجديد اللي راح نتكلموا عليه هذا ندير لكم فيديو عليه spécial، تليفون هايل اللي هو رينو 11. رينو 11 F 5G، 256 la RAM 8. هذا نحكيو على هاتف 2024 خرج جديد، هذا مقاوم للماء، للغبار، لكلش. عنده مواصفات كبيرة، يجي مع chargeur d'origine incassable، تليفون جديد، السعر تاعو 5,790,000. سجل عندك هاتف جديد رينو 11 F 5G، 256 la RAM 8، 5,790,000. الياس، نروحو شوية للتليفونات l'occasion ومن بعد كون نعاودو نوليو الجديد. l'équipe، l'occasion راه كاين كلش. قدم لي الياس العوله. عندنا ال 11 Pro Max 64 كما راكم تشوفوا، كما عندنا 11 Pro Max، كما عندنا ثاني ال 11 Pro XS Max. اللي حوز على تليفون ثاني قل في ال prix تاع 18 13. جبنا ثاني Ace 2 Pro، couleur واعره، 512 la RAM 16 plus 4، توصل la RAM تاعو هذا حتى ل 20. écran Edge، Ace 2 Pro راه من اكثر مبيع عندنا. كما كاين ثاني الايفون 11، عندنا ثاني فيه les quatre couleurs، عندنا في الموف، عندنا في ال blanc، عندنا في ال vert، وعندنا ثاني فيه في ال noir. ايفون 11 راهو كاين، راهو متوفر عندنا. يحوس على تليفون moins cher في الايفون اقترحوا عليه هذا 2250، ايفون 8 64 جيجا. ال XR كاين، ايفون 12 Pro Max ثاني كاين، ال XR كما هضرنا عليه ثاني. عندنا هذا الهونور، تليفون قوة ثاني، double puce، 128 la RAM 8، هونور 70. عشاق السامسونج، كاين S22 Ultra، double puce، 512 la RAM 12. كيما عندنا ثاني S23 Ultra، 512 la RAM 12، هادو presque جدد، جرح ما فيهمش. كيما عندنا ثاني ال S10 5G، 256 la RAM 8. هذه اللي حوس على la gamme S حاجة مليحة راهو كاين عندنا. في ال moyenne gamme في l'occasion عندنا ال A13، عندنا Note 11 S. l'équipe، راح ندير لكم فيديو ونعاود نتكلم لكم على المواصفات والاسعار نتاعهم في الفيديو اللي من وراء هذا. حبيت برك نقول لكم ها واش راه عندنا occasion. نعاودو نوليو لجديد. كاين ثاني l'équipe ال A78، écran AMOLED، هذا راه من الاكثر مبيع عندنا. سرعة الشحن تاعو 67 واط. السعر الجديد تاعو هو 34 و80. A78 تليفون هايل. باقي كلش راهو عندنا، كما عندنا A57 S، ال A17 K، ال A17. شوف، حنا عندنا كيما نقولوا التليفونات القدم وجدد. voilà رينو 11، A78 في 256، رينو 10. A18 l'équipe هاي كاينه في ال cacheté، في ال coffret، نظاف ما شاء الله. السعر الجديد 2390. سجل عندك ال A18 2390. Reno 9 راهو كاين، A58 كاين، Reno 10. اروح للياس باش ما نسيبوش شويه، باش ما نطولوش. سامحوني، ال A18 هو اللي 2380، سامحوني غلطت. 64. في 64 bien sûr. هذاك ال 128 مازال ما درنالوش السعر تاعو، نعتذر منكم. A18 64 2380. Voilà، كاين جديد في واش؟ في ال Note 50 l'équipe. هذا تليفون incassable، نتكلموا عليه. هذا يجي مع anti-choc، تليفون صحيح قوه، فيه 64 giga. Le prix جديد نتاعو هو 1950. يعني نحكيو على Note 50، يعني في ال moyenne gamme تاع Realme. ال A2 Pro راهو ثاني كاين وراهو بقوه. عندنا فيه في ال marron، عندنا ثاني فيه، عندنا في ال marron، عندنا ثاني في الموف، وعندنا فيه في ال noir ثاني. Voilà، راه السعر تاعو 5,150,000. A2 Pro راه متوفر عندنا. نجيو شوية للعشاق Realme. شوف هذو ما دخلوناش حبات بزاف، دخلونا كابا. هذا جابهم لنا de chaque référence، جاب لنا واحده. عندنا Realme 10 Pro Plus 256 la RAM 12، كيما عندنا Realme 11 Pro 128 la RAM 8 100 ميجا بيكسل، كيما راه عندنا Realme 12 Pro Plus اللي فيها 256 la RAM 12، كيما ثاني راهو عندنا Realme 11 Pro Plus 512 12. صراحة هذو التليفونات راه ماهوش متوفرين. هذا برك جابهم لنا client كابا، حكمناهم عليه، رايحين انا عرضناهم عليكم. كما ثاني هذا تليفون جديد ثاني في ال Realme، عيطولو A2 X، تليفون قوة ثاني ما شاء الله. هذا ثاني في جديد في ال Realme. Realme 12 X. لا، هنا وش قلت؟ A2 X اكرم. كنا غلطت، صحح لي الياس، يعطيك الصحة خويا. Alors عندنا Realme 12 X، voilà انا غلطت، وال configuration تاعو 256 la RAM 12. هذا تسمى مازال مانيش متعود عليه لانه تليفون جديد. Voilà l'équipe، الباقي كلش راهو عندنا. في ال Honor كاين C67، في ال Realme C53، C67 كما تكلمنا عليه في 256 و 128. Redmi 10 كما راكم تشوفوا كاين كلش، ال 9a، Redmi 10 5G، ال Note 13، Redmi 12، 12C. ال Vivo ما نتكلموش عليه، هذاك راهو بقوه، كنت مرة ندير لكم فيديو عليه. ال A70 256 ثاني راهو بقوه، كما ثاني ال V30، الناس اللي تسقسي عليه وتحوس عليه راهو عندنا ثاني وبقوه. Voilà، ال Vivo عندنا كلش من ال Y03، من 1990 حتى 7 ملايين. L'Infinix ثاني les références تاعو كامل كاينين، Smart 8، Hot 40 i bien sûr. كما ثاني ال Samsung la gamme تاعو كامل راهي كاينه كما راكم تشوفوا، A05 s، ال A15، ال M14، ال A05، ال F13، ال F04، voilà ال M34. واش راح نقول لكم؟ ما نقدرش نتكلم على كلش وما نقدرش نذكر المواصفات نتاع كلش، راني نعطي لكم هكذا رؤوس اقلام برك. كما ثاني ال A35 ثاني دخلنا ثاني بال prix جديد، عندنا ثاني فيه les deux couleurs. Voilà، A15 عندنا les trois versions، 128 4، 128 8، 128 6. كما ثاني كاين في ال A25. L'équipe، كل يوم ندير لكم فيديو جديد ونتكلم لكم على ستة ولا سبعة les références بالمواصفات والاسعار. المهم اي استفسار اتصلوا بنا. رقم الهاتف. رقم الهاتف 065 90 92 00. بارك الله فيكم ودمتم اوفياء لنا. السلام عليكم.